في الفترة الأخيرة زاد الارتباط ما بين بعض المشكلات الصحية وخلل أو اضطرابات في الغدة الدرقية، والخلل ده ممكن يكون سببه نشاط أو خمول في عمل الغدة، لدرجة إن أي ريكوست تحاليل دلوقتي لازم يحتوي على تحاليل الغدة بشكل أساسي. الغدة الدرقية هي غدة صماء صغيرة، والغدة الصماء هي اللي بتفرز هرموناتها في الدم مباشرة دون الحاجة لقناة. بتتكون الغدة الدرقية من فصين على شكل فراشة بيقع أمام القصبة الهوائية على جانبي تفاحة آدم. بتفرز الغدة الدرقية هرمونات بتنظم عملية التمثيل الغذائي داخل الجسم، يعني عملية حرق الطعام وإنتاج الطاقة داخل الخلايا. فكل خلية من خلايا الجسم بتحتوي على ريسبتور أو مستقبل لهرمونات الغدة الدرقية. علشان كده بتعتبر الغدة الدرقية هي السرموستات اللي بتتحكم في درجة حرارة الجسم ومقدار الطاقة المنتجة داخل الخلايا. بتفرز الغدة الدرقية هرمون الثيروكسين التي 4، واللي بيحتوي على 4 ذرات أيودين، واللي بيتحول لصورته النشطة في الكبد التي 3، واللي بتحتوي على 3 ذرات أيودين فقط. بيتم تنظيم إفراز الثيروكسين من الغدة الدرقية عن طريق الغدة النخامية في المخ اللي بتفرز هرمون التي اس اتش. علشان كده أول خطوة لتشخيص مشاكل الغدة الدرقية هي قياس نسبة التي اس اتش. فزيادة نسبة التي اس اتش بتعني إن نسبة التي 4 قليلة، فالغدة النخامية بتبعت تي اس اتش أكتر للغدة الدرقية علشان تنتج تي 4 أكتر. والعكس صحيح، فنقص معدل التي اس اتش بيعني إن في تي 4 كتير، فالغدة النخامية بتقلل إفراز التي اس اتش اللي مش محتاجينه دلوقتي. يعني العلاقة بين التي اس اتش اللي بتفرزه الغدة النخامية والتي 4 اللي بتفرزه الغدة الدرقية علاقة عكسية، والنسبة الطبيعية للتي اس اتش بتتراوح ما بين نص و5. زيادته عن 5 بتعني ان الغدة الدرقية بتفرز تي 4 اقل، وده معناه خمول او قصور في عمل الغدة الدرقية. ونقصه عن النص بتعني ان الغدة الدرقية بتنتج تي 4 اكتر، وده معناه نشاط في عمل الغدة الدرقية. وبتعتبر حالات خمول الغدة هي الاكثر شيوعا، لكن اضطرابات الغدة الدرقية بشكل عام بيعاني منها نسبة كبيرة من البشر، خصوصا النساء، لأن هرمون الثيروكسين اللي بتفرزه الغدة الدرقية هو المتحكم الرئيسي في الدورة الشهرية. فعند سن ال60 بتعاني معظم النساء من مشاكل الغدة الدرقية، لكن في أغلب الحالات بتكون المشاكل بسيطة ومش متلاحظة. وبيظهر تأثير الغدة الدرقية في 10 علامات مهمة. أول تأثير للغدة الدرقية بيكون على حرارة الجسم. في حالات خمول الغدة بيكون الشخص حساس للبرد، بيتجنب قعدة التكييف والجو البارد، ودايما لابسين جواكت وبطاطين وبيستخدموا الدفايات. وعلى العكس منهم طبعا الاشخاص اللي بتعاني من نشاط في الغدة، وده معناه ثيروكسين اكتر وانتاج طاقة وحرارة اكتر، علشان كده بيتجنبوا الحر ودايما محتاجين تكييفات ومراوح باستمرار. بعد كده هو تأثير الغدة الدرقية على معدل الحرق. في حالات خمول الغدة وعلى الرغم من فقدان الشهية وعدم القدرة على الاكل بسبب بطء الخلايا، الا ان الشخص بيبدأ يزيد في الوزن، وده بسبب نقص معدل الحرق. وعلى العكس طبعا فالاشخاص اللي بتعاني من نشاط في الغدة الدرقية بتعاني من نقصان في الوزن بشكل كبير على الرغم من الشهية المفتوحة والشراهة في الاكل، وده طبعا بسبب زيادة معدل الحرق. ثالث علامة لاضطراب الغدة الدرقية بيكون تأثيرها على الشعر. ففي حالات خمول الغدة بيكون الشعر خشن وبيزيد التساقط، اما في حالات نشاط الغدة بيكون الشعر خفيف ورفيع بس برضه بيزيد التساقط. رابع علامة لتأثير الغدة الدرقية بيكون على حركة الأمعاء. ففي حالات خمول الغدة بتقل حركة الأمعاء وحركة الجهاز الهضمي بشكل عام، علشان كده بيعاني الشخص من إمساك مزمن. على العكس منهم الأشخاص اللي بتعاني من نشاط في الغدة فبتزيد حركة الأمعاء، وبيعاني الشخص من دخول متكرر للحمام وإسهال مزمن. أما تأثير الغدة الدرقية على المزاج فبيكون في حالات خمول الغدة هو نقص في التركيز وضعف في الذاكرة، وكمان ممكن تؤدي إلى الاكتئاب، وده لأن مفيش طاقة بتنتج لدعم الوظائف دي. أما في حالات نشاط الغدة فبيعاني الشخص من القلق والاضطرابات، وبرضه بيكون في تشتت في التركيز. الأكتر من كده هو عدم القدرة على النوم والأرق المزمن. سادس علامة هي الجويتر أو تضخم حجم الغدة الدرقية، وبيحصل تضخم الغدة الدرقية في حالات الخمول وحالات النشاط. في حالة خمول الغدة نتيجة نقص الأيودين بتبدأ الغدة تكبر حجمها كمحاولة للتعويض علشان تقدر تمتص أكبر قدر ممكن من الأيودين، وبتكون الخلايا الجديدة المتكونة خلايا طبيعية وغير مرضية. أما المشكلة الحقيقية بتكون تضخم الغدة المصاحب لزيادة نشاطها، لأن سببه بيكون أورام، إما أورام حميدة أو أورام سرطانية. سابع العلامات هو التغيرات اللي بتحصل للجلد. في حالات خمول الغدة بيكون الجلد خشن وجاف، أما في حالات نشاط الغدة بيكون الجلد رقيق ورفيع
زي الورقة تقريبا. بعد كده تأثير الغدة الدرقية على العين، واللي بيكون عبارة عن عيون منفخة بتقفل ببطء في حالات الخمول وعيون جاحظة في حالات النشاط. بعد كده هو تأثير الغدة الدرقية على الطاقة. في حالات خمول الغدة بيعاني الشخص من تعب وخمول عام، وده لأن مفيش طاقة كافية بتنتج. أما في حالات نشاط الغدة، وعلى الرغم من كم الطاقة المنتج إلا أن الشخص بيفضل يشعر بالتعب، وده لأن الطاقة المنتجة بتستخدم في حاجات الجسم مش محتاجها دلوقتي، زي إنتاج الحرارة وتسريع نشاط كل خلايا الجسم. آخر علامات تأثير الغدة الدرقية بيكون على ضربات القلب، فبيعاني الأشخاص من ضعف في ضربات القلب براديكارديا أثناء خمول الغدة، بينما بيعانوا من زيادة في معدل ضربات القلب تاكيكارديا أثناء نشاط الغدة. بعد ما عرفنا أهم علامات اضطراب الغدة الدرقية، فلازم نعرف إن السبب الرئيسي لخمول الغدة الدرقية هو نقص الأيودين، وفي الحالة دي لازم تعويضه من مصدر خارجي. بس ممكن يكون خمول الغدة نتيجة لمرض مناعي، فبتبدأ المناعة تطلع أجسام مضادة لمهاجمة خلايا الغدة الدرقية. بس في الحالة دي ما ينفعش ندي أيودين، لأنه زي ما هيحفز الغدة الدرقية فهو هيزود نشاط المناعة ضد خلايا الغدة. أما نشاط الغدة الدرقية فممكن يكون سببه برضه مرض مناعي، بس في الحالة دي الأجسام المضادة اللي بتفرزها المناعة بتزود نشاط الغدة الدرقية وإفراز الثيروكسين. كمان ممكن يكون السبب الرئيسي لنشاط الغدة هو ورم بالغدة الدرقية أو الغدة النخامية. علشان كده العلاج الأساسي لزيادة نشاط الغدة الدرقية هي أدوية مضادة للثيروكسين، وفي بعض الحالات الخطيرة اللي بتهدد حياة الشخص ممكن نلجأ إلى استئصال كامل للغدة الدرقية. شكرا والسلام عليكم.